عسلامتكم مرة أخرى معايا حبيباتي. هذا البقية نتاع الفيديو اللي صورته المرة اللي فاتت. كيفاش تو باش ندخلوا لل bateau، باش ندخلوا لل chambre نتاعنا. نخليكم مع الفيديو، مشاهدة ممتعة. اللي خذيناها في ال bateau امبارح ما نجمتش نوريها لكم. اول ما دخلت يبدا الفرش مقدود ويحطوا لينا مناشف. دخلنا بالحق تعبين ياسر من بعد سياقة 12 ساعة. رقدنا direct. توا زوجي هبط باش يمشي، فزينا الصباح صليت وينو مدبش المحارمة نتاعي، صليت وغسلنا وجهنا وكل شيء، وقلت له نخلط عليك باش نمشوا نفطروا لوطة. هذه هي ال cabine، زوز فروشات وبالطبيعة فيها زوز فروشات من الفوق، اما تاع 4 من الناس احنا خذيناها كان لينا نحنا. لهنا زاد فيها كيما تشوفوا ال glace وين نحطوا دباشنا. الحق ما حطيت حتى شيء انا فيه، ما حطيتش يعني فيه حتى شيء. وفيه لهنا ال douche، douche و toilette كما تشوفوا. اما انا الحق ما حبيتش نحط حتى شيء خاطر الدبشي كله فيه ثليجه، ما بيتش نحط فيه حتى شيء. على ليلة تتعدى رقدت بالبيجاما، ومن بعد لميت بيجاما نتاعي، ومن بعد ندوش ونخرجوا من ال bateau وكهو. والحمد لله على سلامتنا يا ربي، وان شاء الله كل انسان قاصد ربي ربي يوصله سالم. هبطنا لنا باش نفطروا باش نعملوا قهاوي. البارح زادة تعشينا زادة في ال chambre، خذينا دجاجة. ولهنا هذه حبيت ناخذ لكم لقطات هذيك زادة وين يتفرجوا في التلفزة والسينما. والصباح بكري تو العباد زادة مازالت راقدة. طلعت الفوق بعد ما شربت قهوة، ما شاء الله شميسة والطقس يهبل، وقربنا زادة من تونس. نخزر لوطة نخاف، بصفة غريبة ما شاء الله والله، سبحان الله في خلقه. الدويرة نتاعنا، نسكنوا الفوق احنا ولوطة بابا وراجلي هنا مساء يدق. هذه راجلي يحب يفجع بابا خاطر امي وكلهم ورانا. ومرحبا بكم في داري. كيما تشوفوا لهنا امنا فرشه ديما تفرش الملحفه باش ما تسخنش، خاطر هو velours. فرشه الملحفه وعامله ventilateur وتتفرج في ال comique. التلفزة حبيت باش نجيب تلفزتي الكبيرة، ما الله غالب زوجي عامل عملية ما نجمناش، يعني خاطر عبيت انا الكرهبه وحدي ما نجمتش نهزها. كيما تشوفوا مرحبا بكم. امونا حل ال climatiseur. لهنا الطقس سخون ما نحكي لكمش، وهاي كممدودة لهنا تتفرج. ومن غادي البحر مقابلني كما ريتو كي جيت من ال bateau. وهذه هي داري المتواضعة. الفيترينا هذه حطيتها من الجنب ذا. مازلت بالطبيعة الدنيا داخلة بعضها، خاطر عندي نهاير من وصلت مانيش منظمة كل شيء، ننظم بالطبيعة. أنا قاعدة شهر لهنا، كل مرة ننظم بالحاجة بالحاجة. لهنا حطيت الصبابط نتاعي كلهم خرجتهم والسنادل. هذيك بيت البانو، ما نحبش نوري بالحق التواليت خاطر نعرف اللي هي حرام التواليت عبد باش يصورها. ولهنا الكوجينة. كيما تشوفوا لهنا هايك البشكير مشات تمون للبحر، ومشت هي ولاد اختي، ولاد خويا داخله بعضها. هذاك معوني زاد مازلت ما خملتوش. الماكينة نتاع القهوة، الفريجيدين، دبوسه الغاز، الكريدن نتاعي كيما تشوفوا لهنا زاد مازلت ما خملتش القضيات. كل مرة نخمل بالحاجة بالحاجة. ولهنا وصلت معاكم لاخر الفيديو. ان شاء الله يا ربي عجبكم فيديو نتاع السفرة نتاعي. هذيك البيت النوم وبيت امونه، داخلين بعضهم فليجات معبين والشي معبي، ما نجمش زاد نصور ليكم. ونقول لكم bye bye، وان شاء الله في فيديو قادم. الى اللقاء حبيباتي. ما تنسوش ال like والكومنتات الحلوة، واللي ما اشتركش في عالم يسرى يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا جديدي. bisous، نحبكم برشا.